لله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي خياتي، شفا راكم ملاح؟ راكم لاباس ومهنيين في ديالكم؟ اليوم جيتكم بوصفة، يعني وصفة عجينة مورقة. عجينة مورقة واش فيها؟ وهي غابيد، الي غابيد تسمى باش ما تكونش فيها مجهودات اللي نديروها تاع ناتور. هنا درت 400 غرام دو فارين. هنا درت 400 غرام تاع فرينة، فيها 400 غرام تاع فرينة، فيها فيها 3 مغارف تاع زيت، واحدة، زوج، 3 مغارف تاع زيت. نحطهم هكا. الماء يكون بارد من الغوبيني، يكون بارد. اللي ما يجيش بارد فيه في الغوبيني زيديلها، ديريه ديري لي كلاصون، ديري لي كلاصون في الماء، في الكاس تاعك تاع الماء اللي راح نشمخ به. فوالا ديري هكذا 3 كبيار. نحكمو هنايا الفرينة الملح، جو مكسوس سمحولي. نحكمو هنا 1 كويار تاع الملح. فوالا هنا نحكمو 1 كويار تاع الملح. نزيد نخلطها هكذا، ونحكمو الفرينة الخميرة. نحكمو الزبدة نديرو 200 غرام، 400 غرام فرينة في 200 غرام تاع الزبدة هنايا تاع كاين اللي تاع مورقة ولا الزبدة تاعكم نورمال اللي تشربوا بها الحليب، تقدروا ميم ديروا بها، تجيكم ما شاء الله، تجيكم علامة ثانية. هنا ندير 200 غرام، هنا نحكم 200 غرام تاع الزبده، نديرها هكايا ونسكرفتش لو بور، نسكرفتو وتجي 5 دقائق. دوك تشوفوا كيفاش تجيكم. طريقه سهله. لو بور تكونوا خرجتوه من الفريجيدار، شوفوا باش تسيح تمتم. هنا راح ندير معكم لي ميني كوكا، لي ميني بيتزا، كلش باش تشوفوا عجينه واحده واش تخرج لكم الكيفيه. مازال باش ندخل الفرينه حتى نكمل هذه. فرينه توجور طلعوها من فوق باش تسكرفتوها مليح. طلعوا لا فارين باش يجيكم سكرفاج رابيد هكذا. هاهي فوالا. انا نهبط السكرفاج تاعي بالفرينه، نهبط هكذا تاني، خاطرش كاين بزاف اللي ما يحبوش يديروا مجهود باش ديريها كاين بزاف فيها مجهودات، ولكن هذه الطريقه يعني سهله بزاف. لابيت وهنايا ندخلو لو بور هكذا باش تجينا الطريقه سهله وبسيطه. ندخلو هكذا بزوج يدين، ندخل الفرينه مليح باش نجيب لو فيغ تاعي.
هنا نبدا نلم فيها، راني بديت نلم فيها. شوفوا هكذا، شوفوا تلموها هكذا بيديكم هكذا، تتلم كاع يديك، تخلوها شويه تربوزي ونكملوا المرحله. ضموها كاع يديك في رحبه، ديروها في كيس تاع الكونجيلاسيون ولا ان ساشي نورمال يكون نقي بروبر. نديرها هكايا، نخليها واحد ميم با 5 مينوت ولا 10 مينوت اس روبوز ان بتي بو هكا. نديرها في ساشي باسكو يرطب لنا، على بالكم بلي الشكاره ترطب العجينه. ونعاود الخياتي. هنا بعد ما خليتها قلت لكم 5 دقائق برك، 5 دقائق على ما كان. ها هي نحيت لها الشكاره تاعها، حكمت لو فيغ تاعي تاع الماء، انا درت له لي كلاصون. قلت لكم لازم يكون بارد، لازم يكون بارد. اللي ما عندهاش لي كلاصون تقدر تحط الماء تاعها، كاس تاعها كي تجي حد بريباريها في الفريجيدير. هذه هي. هنا نبدا ندخل الماء. هنا ما تعجنيش، خدمي غير بهادو، غير بهادو. هنا ما نعجنوش لاباط تاعنا. ندخل غير بالعقل الماء. بسم الله. باش تجيكم عجينه مورقه ما فيها لا تعب لا دليك لا والو. هكذا حبيت نوريها لخواتاتي. دخلوا هكذا الماء، قطعوا هذيك لاطاط. كاين فرينه اللي تشرب وكاين فرينه اللي ما تشربش. نبيها ديروا كاس ونشوفوا. زيد شويه تشهي. قطعي لاباط ونمشي. ما رانيش نعجن. شوفوا ها راني ندخل في الماء برك، ما رانيش نعجن. انا الفرينه تاعي ها هي نقول لكم شربت، ما شربتش لا بزاف مليح. سما ما داتليش الكاس كاع يديك، ما تديش الكاس كاع. علاش نقول لكم الماء خدموه غير بالعقل. شوفوا هنايا هاي هذا القوام اللي راني نحوس عليه. ها هي مشدوده العجينه تاعي راهي مطمومه وهكذا كي حبيتها هكذا. دوقاتيك هنا ما نخليها لا سوبوز لا والو. هنا نبدا في عمليه نخدمها باسكو تروبوزي كي نخدمها بسم الله نخدمها لي تروبوزي. هنا نروح نوجد الفرينه والحلال، نغسل يديا ونولي الخياتي. هنا نحكم لا فارين تاعي هكذا في لو بلان دو طرافاي. ها هي بسم الله نعمل لو بلان دو طرافاي بلا فارين. فوالا ونحكم لاباط تاعي. قلت لكم سو روبوز با باسكو روبوزات ديجا، ما تربوزيش باش هكذا.
بسم الله. تجي خفيفه تجي خفيفه ما شاء الله. بسم الله. الحلال توجور، شوفوا الحلال توجور تاعكم ديروا لا فارين اون كاو، ما تخافوش هنا باسكو ما تتقلبوش. اي شكل ديروه، ماشي لازم تكون مستوى واحد. حبيت نقول لكم سي با لا بين تكون في مقام واحد. المهم حلوه هكذا وخلاص، ما تقولوش بلي اي معوجه ولا نو. حلي برك اختي. هنا نديروهم على 4. هنا بسم الله. هذا 1، هذا 2، هذا ندير هنا 2. تحليه هكذا بسم الله. شوفوا هنا هكذا تحلوا. هنا قلت لكم على 4، 1 2 هنا 3. هاوليك ديري هكذا، تحبي ديريها مستوى هكذا باش تجيك 3. وهنا ها هي لا كاتريام، جعديها هكا، حليها هكا، هذيك لا كاتريام. هنا ندير لها غير هكذا برك لا كاتريام. وهنا نزيد نطبقها هكذا باش تجي التوريق. علاش درتها لكم هكذا؟ باش نحلوها بالتوريق هذا. دوك هنايا واش ندير؟ نوريكم. هنا نخليها هكا، شوفوا هكذا نخليها هكا، ما نزيدش نحلها بالحلال. شوفوا نحكموا لو ساك بلاستيك تاعنا اللي انا غلفت به. قلت لكم الشكارات هما الساهلين باش تحطي لاباط تاعك، سواء تاع عجني سواء تاع عجني المحاجب، سواء اي حاجه ديريها شكاره هي اللي تيجي لك العجينه تاعك. هنا نخلوها في الفريجيدير مده ساعه ونعاود نولي لكم في الفريجيدير. هاي ليك خرجتها من الفريجيدير، قلت لكم تقعد ساعه حتى 2 سوايع. قد ما تقعد في الفريجيدير تكون مليحه. نديرو هنا رشه تاع الفرينه، هنا نديرو كيما نحبو. تشوفوها كي تتحل. فوق رشه من تحت نحلو بسم الله حتى لاباط تجينا ما شاء الله. نقسم باسكو نص نديرها. فوالا هنا راح ندير لي كوكا. جيسبر راكم تشوفوا. نو نحطو شويه باش تشوفوا هكذا. فوالا هكذا صافا.
عندي بروبليم تاع تليفون اذا ما شريتلوش. فوالا هنا ندير لي كوكا كوم نديرو بلا بات فايتي، نديرو نوعيات بزاف تاع. هنا تشوفوا لا بات فايتي تاعكم. بسم الله بسم الله. فوالا توجور لا بات فايتي تاعنا نعجنوها هكا. شوفوا هكا تعجن وتتحط في الشكاره. توجور عندكم ساك بلاستيك، ان ساك بلاستيك مافوق ساك بلاستيك. فوالا دخلوها هكا وخلوها حتى من بعد نحلها. لو طون نحكم هنايا ببابيط، ندي البلون ونخلي لو جون باسكو لو جون نسحقو تاني. فوالا نحكم بنتيت كليار، نحكم لو بانسو. فوالا نحكم. هنا درت نقولكم واش درت. انا درت تشكشوكه تاع البصل والطوماطيش. نتوما سي نورمال تعرفوا تدبلوا البصل والطوماطيش بلا ما نزيد نوريه لكم باسكو الفيديو يجيني بزاف طويل. فوالا انا حابه ندير البصل والطوماطيش. هاولي البصل والطوماطيش ها هو. نحكم لو بانسو تاعي، نحكم البلون تاع الابيض وندير هكذا قاعدتك باش تنغلق لي، باش تنغلق لاباط تاعي تنغلق. هنا نحكم ندخلهم هذه في لاباري تاعي. انا حبيت نديرهم في هذا لاباري باش يدير لي هذاك الشريشف. نحكم هنايا البصل راكم تشوفوا، نحكم البصل تاعي والطوماطيش ما نكترش بزاف، ندير غير شويه هكايا ونغلق في لاباري هذه. بسم الله. نغلق. حبيت دير لي الشريشف نعاود نغلقها هنا، نعاود نخرج الشريشف هكذا. فوالا هايلك. هنا نحطها نعاود نزيد نحكم حبه، خاطرش راح ندير بزاف نوعيه تاع المملحات. نوريكم غير زوج حبات ولا ثلاثه، هذا ما كان. هنا ندير هكذا. اللي يحب يزيد لها الفرماج يزيد. انا نحب ناكل بصل وطماطيش، ما نحبلهاش الفرماج. عندي الفرماج ولكن ما نحبش الفرماج. هنا نحكم باش ندير غير هذا. هاوليك هكذا نغلق هكذا لي كوكا. تحبي ديريهم كبار ديريهم كبار، هذا كيولي ليك. نزيد هنايا نحكم حشوه تاع البصل، ديري طوماطيش البصل وفلفل الكحل والملح ودبليهم الملح. فوالا هكذا. هاي هيا ندير نزيد واحد. انا حصل لاباط فايتي نديرها كي هكذا نحوس نخدم نديرها. في رمضان درتها بزاف كونتيتي كبيره باش على بالكم في رمضان ما يكونش عندك وقت باش ديريها، مي هي يعني سهله. شتوها هايلك. هنا دوكا نبدل موديل واحد اخر. هنا نزيد ندير نوتر موديل. درت لكم الكوكا، ندير نوتر موديل. نزيد نحل لاباط تاعي، نزيد نقسم لاباط لثلاثه. حبيت ندير 3 حاجات هكذا باش تعرفوا كيفاش تجي لاباط تاعنا ان شاء الله. نديرها غير بالطول، حبيتها غير بالطول تروح. نقسمها على 2
برك. كي نقسمها على زوج نجيب شوف، نجيب نحل هكا. شوفوا نحل غير حوايج صغار. ندير دي تخي. شوفوا هنا ندير دي تخي. ها تخي هنايا نخليه. بسم الله. نحكم هنايا نبدا في هذه. شوفوا نحكم هكذا البصل. البصل هكذا مكترش بزاف، راح ندير شويه طون شويه نحي شويه بصل. راح نعمرهم شويه. نحي فوالا. ندير هنايا شوفوا هكذا. نجيب لو طون ونجيب الفرماج تاعي. لو طون تاعي هكا. ندير شويه طون. نتوما واش يكون عندكم في الحشوه، ما لازمش تتبعوني باسكو بلا تحبوهم غير بالبصل والطوماطيش. انا لي كوكا نحبهم غير بالبصل والطوماطيش، مي هاد الخبزات نحبهم هكذا طالعين، نحبهم هكذا فيهم فرماج. عندك فرماج بورسيون ديري بورسيون، عندك الغابي ديري الغابي انت. وما عندك الزيتون تقطعي له الزيتون، تقطعي الزيتون ما كاش مشكل. هنا نغلق الاولى باش ما تنحليش، ونغلق الثانيه نغلقها. هادو دوك نحيهم زايدين، وهنايا نحكم هادوك اللي قطعتهم. شوف هكذا نحي هذاك زايد. نحي هنا الزايد باش يجو شبان الخبزات هكذا. نلصقهم مع دوك يلصقوا لي. شوف هكذا الخبيزات يجو شبان ومتحوفين. دوري هذاك سيرسو. شغل أبرني العجينه، شغل عوجيها العجينه كيش يقولوا. فوالا أبرنيها هكا. دوريه هذا هكا تمتم تتحلق. شوفي تمتم تواسيك. هاي ليك العجينه. هاي دوك تشدلك بالبيض. كي تحطي البيض تشدلك الخبزه هذه. هاي وصليها حتى لهنا. هاي شوفي ترفدي الخبزه تحلولي باسكو مانيش مديتلهمش البيض. دوك نوريكم في السنيوات تشوفوهم كيفاش يجوا هكذا. انا نزكمهم هنا نديرهم في لو بلاطو. نعاود لكم وحده، نعاود لكم هذه. فوالا نعاود لكم هذه. لا راكم تشوفوا الصبر. فوالا نديرها لكم هكا باش تقدروا تشوفوني. هاكو تشوفوا. فوالا تشوفوا. قلت لكم نديروا الطوماطيش هكذا. طوماط هي الاولى. بسم الله. انا اللي حاب يدير بيرسي، اللي حاب نتوما التزواق نتوما تاعكم التزواق. هنا درت هكذا نطون. هنا ندير مكانش هالولوت. لو كان هنا لولوت هي دير شباح، ما كاينش هالولوت معايا. نغلق هكذا لاباط الاولى، تنغلق حتى الزوج. شوفي لاباط دوزيام باش تاكدي بلي هي مغلوقه، ومن بعد تحكمي هادو وتقلبيهم. لاباط تقلبيها هنا. هكذا تغلقي لاباط مليحه هنا.
نحي هذاك الزيت، توجور الزيت نحيه باش تجيك خبزه شابه. فوالا هكذا. هاي لك الخبزه، هاي لك. تحبي تحطي السانوتش حطي السانوتش، ما تحبيش تحطي السانوتش هذاك الشيء يولي ليك. نزيد نعجن هذيك لاباط تاعي، هذيك ماشي نعجنها استاذ، نحلها قدامكم باش تعرفوا، وندير الشكل واحد اخر ونوريكم. وتجيكم لاباط ما تعييكمش، باسكو ديجا راهي تري بيان، اللي بيان في لاباط. شفتوها كيفاش درت لكم لاباط. هنا نزيدو وحده تاع هذاك الكاري، لكم وحده كاري بسم الله. هنا نطبق هذه توجور، قلت لكم توجور نطبقوا. هنا نحي شويه هذا باش ندير زيكزاك. هنا نحكم هكذا، ندخل كل الشكاره، نحكم هكذا. فوالا هايليك. ندير طوماطيش، بسم الله. ندير لو طون تاعي، باسكو كانت وحده شحال هي تقول لي ديري لي لاباط فايتي ولا ما درتها لها. كي حبيت نديرها لها في رمضان وانا ما قدرتنيش نطيب، باسكو كنت درت تاعي صافي ما قدرتش ندير. في رمضان كنا بزاف محكومين هكذا، هذا وهكذا وهكذا. هنا نبليي الاولى، نغلق، والدوزيام والثالثه اللي هي نبرم هادو. ونبرم فوالا يفعلها. ونقطع بصح نعاود شدت عليها هكذا. هايديك نزيد نحطها في البلاطو تاعي هنايا. نمسح لو بلون دو طرافاي ونعاود لكم. هنا هادوما نديرهم نصفر تاع البيض ولا نقول فوالا، نديروهم هكايا. وعلى بالكم بلي السخانه ما ناكلوش بزاف حاجه الطياب، ناكلو هكذا حاجه اللي يجي مع هذه لاباط فايتي هذه الساحره، تخرج لكم عجب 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 عجب. ميم تحبي ديري ميلفاي، حبيتي ديري لي كرواسون، حبيتي با مال دو شوز ديريهم، يساعدوك يساعدوك يساعدوك. لي ميني بيتزا تاني فوالا. نوريهم هكا. تحبي هنايا تجيبي سانوتش ولا حبيتي ديري حبة حلاوه. هنا ديري سانوتش غير هنا برك، شوفوا في الخبيزات هادو ديري سانوتش هكذا.
وندخلهم للفوق ونعاود لكم. باش نزيد ندير لي ميني كرواسون، ندير لكم لي ميني كرواسون تاني. فوالا هذا هو الشكل النهائي. فوالا ونعاود لكم باش نحل معكم لي كرواسون. هنا راح ندير لي ميني كرواسون، راكم تشوفوا فيها لي ميني كرواسون كما هكذا. تبسي تحكمي اي تبسي باش يدير دائره. لولو تجيب لي الفورمات سيتبلي في الجدار، تحكمي تبسي هكا. عطيني بورسيون باقي فيش بورسيون عطيني لاخر تاع تارتين. تحكمي هكذا. فوالا قلت لكم لاباط توجور حكموها بيدكم، دخلوها في شكاره تاع تارتين. تحكموا هذاك نديروها مدوره. شوف انا اللي حابه ندير كلش صغيور، ومن بعد اللي يحب يدير الكبير يدير الكبير. هكذا وهكذا. هنا على بالكم بلي كي نديرو كرواسون توجور نحلو هاد الحلان هكذا، حله صغيره هكذايا. فوالا فوالا ومن بعد نحكمو بورسيون. تحبي تحطي بورسيون واحد، تحبي تقسميها على زوج. انا نقسمها على زوج خير باش تجيني شابه ومتحوفه. بسم الله هكذا. وفي الكرواسون كنت تعرفوا الكرواسون كيفاش تجي، نزكموا لها غير المدور تاعها باش ما يسيش حبيت نديرهم هكا صغيورين راكم تشوفوا. ندير قدامكم ديري نص حبه فرماج، ومن بعد هذيك تمشي هكا وتمشي الفرماج تاعك غير بالعقل. قلت لكم بلا با تفايتي ديروا لي موديل اللي حبيتو ديروا لي موديل. تخرجوا بزاف لي موديل هذوما تاع الصالي. زيت زوج ها زيت هنا نخدمهم كاع هكاك ونعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا قطعت هكذا مدورين. قلت لكم راح ندير بامال دو رسمو. هنا كيما قادت لي طوماطيش، على بالكم بلي ما نرمي والو، قادت لي البصله بالطوماطيش. نديرهم شغل ديميني هكا بيتزا، نقص شويه نعمرهم هكذا. ندير لهم
الطون ديال الفرماج هكذا طالع هكذا باش تعرفوا واش درت. هكذا نعمرهم. نعاود لكم هنا راح قعدت لي هاد لاباط راح ندير فيها لي مونشون. دوك نوريكم اخرى واش درت لها. دوك تشوفوا حندير لي مونشون. على بالكم بلي لي مونشون لازم لهم فرماج. هنخليهم هكا طوال. يا ربي يجوني زوج حبيبات معليش تاع لي مونشون ماكوش تشوفوا. الصبروا دوك انا نوريكم جوست نزيدهم بحالها. بسم الله هكذا باش تشوفوا. هاوليك هنا طاليت الفرماج هما لازم لهم فرماج. هاوليك ودرت في الكوتي درت فرماج ربي. انا حبيت ندير وحده كبيره. هنا نعمرهم ماشي معمرين يجوا شويه بومبي. نزيد ندير لهم فرماج. وهنا نزيد نخرج الغابي هنايا. توجور الغابي خرجوه توجور خلوه هنايا هكا في الزعقه باش يخرج باش يبان. انا حنديرها طويله باش يخرجوا لي زوج حبيبات غير زوج حبيبات. ها هكذا نخليها طويله. هايليك نغلقها هكذا ونعمرها بالفرماج باش ندير مونشون كبيره. ندير دي مونشون ونعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا المملحات تاعي هامليك نوريهم لكم. شوفوا درنا لي ميني كرواسون. درت هذا ما قعدليش حبيت ندير عجيجات هكذايا داخل معمرين بالفرماج. درت اللي كيشهدوا طوال. درت لي ميني بيتزا اللي شفتوهم معايا دي ميني بيتزا هاهم هادو لي كرواسون. وهنا درت هادو اللي قلت لكم ضفروهم. ودرت لي كوكا قلت لكم بلابات هذه ماجيك. ديروا كلش واش حبيتوا ديروه. قلت لكم هذا هو هذه هي المملحات تاع صفيفي. نقسم معكم حبه باسكو راهو طري. انا لازم نعيط لولو تجي تجد لي باش نقدر نقسم معكم. ها هي كيما قلت لكم هنا راح نقسم معكم هذا. شوفوا شحال تجي لاباط. هي صح كاع في لاباط. ما تزعزعيش بزاف لولوت. صح كاع في لاباط. هذه هي خالتي خياتي. لايكي وابوني وبارطاجيو. نحيدك لايكي وبارطاجيو وابوني ويجيكم غير جديد من صفيفي. هذه هي العجينه المورقه سهله وبسيطه. نقول لكم بصحتكم سيو جربوا لا غوسيت هذه سهله ميم بالزبده نورمال ماشي الزبده تاع التوريق تجوز لكم وديروا لاباط فايتي. هذه هي خالتي خياتي. باي باي.